إيه ده؟ إيه الجمال والحلاوة دي؟ قسمًا بالله من جمال الحلقة مش عارفة أتكلّم عن إيه ولا عن إيه، أنا لولا ما أنا يعني في قلبي غِصّ على أهلي اللي في الكويت اللي قلقانة عليهم، كنت رقعت زغروطة دلوقتي. صابر بقى معاه الزمردة التالتة، يا جماعة مشاهد صابر وقُزح إيه ده؟ إيه ده؟ رعب، كوميديا، إيه ده؟ يا جماعة المشاهد دي فعلًا الناس تقعد كده يتعلّموا منها، مش طبيعية، مش طبيعية، العظمة اللي بتحصل في المداح الجزء ده مش طبيعية. أتكلّم عن إيه ولا عن إيه ولا عن إيه، أتكلّم عن مشهد سميح وصابر وهُم واقفين قصاد بعض قدّام أهل البلد، بعد ما سميح كان فاكر إن الشيخ مش عارفة اسمه إيه، اللي هو رئيس البلد ده، كان هيُقف معاه وبعدين كسفه قدّام كل الناس. هاتكلّم على مشهد نوح مع صابر، محمود عبد المغني إضافة رهيبة للمداح الجزء ده. إيه ده يا جماعة، إيه ده؟ الزمردة التالتة دي اللي هي بتاعة البصيرة، صابر رجعت له تاني البصيرة، فبالتالي عرف إن موت كان متّفق مع سميح، موت اللي كلّنا راهنا عليه وقُلنا هيساعد صابر، لكن هو في النهاية صابر كان عنده حق، شُفتوا بقى؟ صابر كان عنده حق في النهاية، إن ده غلط وإن هو طلّعه من الأول غلط، كل ده غلط من الأول. موت كان فاكر نَفْسه هيلعب على الوينجين، خلّى واحد يروح كان عايز يقتل صابر زي ما سميح قال له عشان ياخد الزمردة، لكن صابر وبنعمة البصيرة اللي رجعت له، وقّف الراجل اللي كان مسحور ده وكان عايز يقتله. مشهد نوح والمداح وقُزح وموت اللي ختموا بيه الحلقة، إيه ده؟ إيه الإبداع ده يا جماعة؟ إيه ده؟ كلّهم غيلان تمثيل. الجزء ده يا جماعة مختلف عن أي جزء تاني، كل حاجة موجودة في الجزء ده. شُفتوا المشهد بتاع حسن ورجائي كوميدي بشكل أنا ضحكت ضحك، والله العظيم أنا ضحكت دمّعت على المشهد بتاعهم، لمّا حسن خد شنطه وراح بقى عشان يعيش مع صابر ورجائي وقعد يقول له: "أنت هتشوف مع صابر حاجات كتير." صابر ده أخويا من بعيد. والمشهد بتاع قُزح والمداح لمّا بيقول له يا سمسم وهو بيقول له يا صاصة. بجد بجد فظاع. إيه ده؟ يا جماعة حلقة النهارده توب التوب التوب التوب. برافو عليكم، برافو عليكم كلكم أبدعتوا، كلكم قسمًا بالله ما في ولا واحد في المسلسل ده مخيّش، ما فيش واحد في المسلسل ده نقدر نقول عليه نُص نُص. إيه ده؟ قسمًا بالله كلّهم عباقرة، كلّهم مبدعين، برافو عليكم، برافو عليكم، برافو عليكم. بتقدّموا ملحمة، مداح ده ملحمة. عادةً لمّا بيكون مسلسل ليه أجزاء كتير كده، دايمًا بيبقى الأجزاء الأولانية أحسن من الأجزاء التانية، كل ما بتعدّي أجزاء بتحس إن الجودة قلّت. ده لأ، ده كل جزء أحلى من الأول وأبدع من الأول وإضافة رهيبة في كل الممثلين الجداد اللي بيدخّلوهم. يا جماعة برافو عليكم جدًا، تحية كبيرة ليكم. أنا باتمنى إن سلسلة المداح تفضل طول العمر وما تنتهيش. طبعًا صابر قال لموت ما فيش عهد بيني وبينك، وموت قال له خلاص طالما حلّيتني من العهد يبقى أنت عدوي، فإحنا كده قدّام عركة هتحصل بكرة في أول الحلقة، وأكيد هيروح ضحيتها موت.